أعدي مرة جوا حوش الدار تحت الزيتون الخضرا جنب كليل الغار. كنت أعدي مرة جوا حوش الدار تحت الزيتون الخضرا جنب كليل الغار. كانت أم الحنوني عم تخبز الشراط وبي بيسقي ليموني مع أختي ملاك. كانت أم الحنوني عم تخبز الشراط بي بيسقي ليموني مع أختي ملاك. وفجأة عندي النافورة إجا رجال كبير ناداني يا أمورة يا أحلى العصافير. وفجأة عندي النافورة إجا رجال كبير ناداني يا أمورة يا أحلى العصافير. قال لي إحنا فوق فوق وإنتو في الوديان نعطيكوا شوية حقوق وتعطونا الكوشان. قال لي إحنا فوق فوق وإنتو في الوديان نعطيكوا شوية حقوق وتعطونا الكوشان. نعطيكوا الهواء والفاي نعطيكوا من النهر مي نعطيكوا من الشمس ضي وتعيشوا بأمان. ضي من عند الله مهما طال الزمن ودار وتخلى الأهل والجار. مهما طال الزمن ودار وتخلى الأهل والجار عن أرضي أرض الأحرار ما رح اتخلى ما رح اتخلى.